أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما وللآخرة خير لك من الأولى. والضحى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر
وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله ولم يكن له كفوا أحد. قل هو ولم يكن له كفوا أحد. آمنت بالله صدق الله العليم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين.